والله الا عامرة بالبيض، سبحان الله العظيم. هاد الكرة تتبيض بزاف. شوف شوف تبارك الله شحال ديال البيض. جبدي جبدي نشوف. ايوا قلنا نبعدو من الدجاج الرومي، شرينا الدجاج البلدي. دابا فاش ذبحناه لقيناه عامر بالبيض، تيبقى فيك الحال كتذبحها. شوف تبارك الله شحال ديال البيض. شوف. شوف صغيرين. الله اكبر، والله الا حشومه علينا بالله. مشى دخل. سبحان الله العظيم. واجدي خلي عاوتاني حتى الاخرى نشوفو. ما عندهاش العش تما في البيض. هو هو هذاك. هو هذا. عاد تيبدا جاي. ها زعما ها. ها هما كاينين صغيرين، هنا هما طالعين. ها شوفهم شي، ها شوف. لاصقين بخوتي. مازال اخر شي كاين شنو عامر شتيه. ها. جبدي نشوف. ما بغاش يجبد. بقى نشوف. صغير. نشوف على الله. ماشي واش كنقول. وهي فرتلتم. ها هو. الله اكبر. وريش هذه بيض. سبحان الله العظيم. كانت تتنزل، قلت لك راه تتقاقي هي اللي كانت كتقاقي، خاصها تنزل. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. يا الله. المهم المهم يعني والله لا ذبحتهم. ولا ما عندناش فين نديروهم، ما يبرزطونا لنا في الدار، كي غادي نديرو لهم؟ خلي غير داك الوحيدة نشوفوا واش تبيض لنا في الصباح. هاد بديعة. شوف شوف تبارك الله هذيك فيها. شوف الله اكبر، الله الله الله. والله الا تعدينا عليهم ذبحناهم. جبدي نشوف شحال. هاي ما قد تكتم. لبس البيا ما بغاش يتحيد. الله العظيم. المهم لقينا بيضة في هذه سخونة. الله الله. نعاود نوريها البديعة. شوف العشيش هذاك يعني فيها الخير تبارك الله. مازال عش اخر تبارك الله. ويلي شتي العش اخر فين غادي؟ الله.